الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص أن النمل على ملابسه في المنام علام أن هذا الشخص يتعرض للحسد والعين كثيرا، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل يطير من بيته في المنام علامة أن هذا الشخص يريد أن يسافر أو يترك بلدته، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل باللون الأبيض في بيته بكسر علامة على الحسد والغيرة بين أولاده في هذا البيت، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أن نملة سوداء قرصتها علامة على من يريد أن يوقع بهذه البنت في الخطيئة فعليها الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن النمل الأسود في بيتها بكسرة علامة على مشاحنات ومشاكل بينها وبين زوجها قد تؤدي إلى الطلاق، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة أن النمل يخرج من بيتها علامة على خروج البركة والنعمة من هذا البيت، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأت أن النمل في بيتها ويأكل من هذا البيت علامة على كثرة الخير والبركة والنعمة في هذا البيت، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قرصة النمل في وجه الشخص علامة أن هذا النمل يحث هذا الشخص على فعل المعروف وأداء الواجب في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل يدخل أنفه في المنام علامة أن له أصدقاء سيئين في الحياة فعليه الحذر منهم، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن النمل يدخل إلى أذنه في المنام علامة أنه مضغوط ضغطة شديدة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يقتل النمل بقدمه في المنام علامة أن هذا الشخص يرتكب ذنوب كثيرة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل على السرير والفراش في المنام علامة على كثرة نسله في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص النمل الأحمر في بيته في المنام علامة على كثرة الأمراض والأوبئة في هذا البيت، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. روى الإمام البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال إذا أصبح 3 مرات أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يقرصه عقرب حتى يمسي، ومن قالها إذا أمسى 3 مرات لن يقرصه عقرب حتى يصبح. الحديث صحيح عند الإمام مسلم.